ليه بطلع المقصات اوريها للناس؟ يعني حيستفيدوا شنو؟ لو في واحد مر عليه النوع ده قبل كده، طبعا لابس جلوفز لانه انا بكره الكلوركس في يدي. لا حول ولا قوة الا بالله. وعلى ما اظن دي ما حتكون اغرب حاجة انا استخدمتها الليلة. يا اخي انا ليه ما اخترت هواية سهلة؟ يعني عشان اعمل فيديو اقعد 17,000 ساعة؟ الليلة حنتكلم عن صيانة الاحواض المزروعة بشكل عام. زي ما شايفين الحوض ده يعني أنا أهملته للدرجة دي عشان أقدر أصور لكم التفاصيل وكيف تقدر تحول حوض من الشكل السيء ده لحوض سليم وما عنده أي مشاكل. وكمان حتشوفوا الحاجات الغريبة اللي أنا بستخدمها في صيانة الأحواض. ما كل الحاجات اللي بستخدمها موجودة في محلات السمك، هتلقوا حاجات غريبة جدا. أنا عامر محمود، محارب سرطان، ودي أحواض عامر. عملية صيانة الأحواض المزروعة بتنقسم لثلاثة أقسام. القسم الأول اللي هي صيانة دورية، ده لو أنت كنت ملتزم بالصيانة الدورية، اللي هي عبارة عن تنظيف القزاز وتغيير الموية. والقسم الثاني اللي هي الصيانة المتقدمة نوعا ما، اللي هي بنعمل فيها شنو؟ بنقصقص النباتات، نرجع نزرعها مرة ثانية، وبننظف القزاز ونغير الموية. والقسم الثالث اللي هو حنعمله الليلة، اللي هي الصيانة الشاملة، اللي هي حنعمل فيها شنو؟ نقصقص النباتات ونرجع نزرعها وننظف القزاز وننظف الفلتر وننظف التربة، حننظف أي شيء، حننظف أي شيء موجود في الحوض. فالليلة احتمال الفيديو يكون طويل، فجهز لك قهوة، يستحسن قهوة. ناس الشاي ممكن تجيبوا شاي. انتوا عارفين ان انا بستخدم مكنة الحلاقة دي جوا الحوض، والمكنة دي مخصوصة للحوض. كذلك بستخدم فرشة الأسنان دي. زي ما شايفين أنا عندي مقصات كثيرة. الشغلة دي إدمان، لو سمحتوا ما في واحد يشتري مقصات كثيرة. اشتري مقص واحد من براند كويس وعيش عليه، أو أي مقص، مهم مقص واحد، ما تجيب 500 مقص. واللي بيسأل ليه لابس طاقية، أنا صلعة شعري قاعد يقوم، فعشان كده لابس طاقية. وزي ما شايفين الحوض حالته صعبة جدا. أنا أهملته للدرجة دي عشان أوريكم لو مثلا واحد مسافر أو حصلت له ظروف وما قدر يهتم بالحوض بتاعه وصل للمرحلة دي. حنمشي مع بعض خطوة بخطوة عشان نرجع النباتات لوضعها الطبيعي، وحننظف أي شيء، والحوض ده بإذن الله حيرجع أحسن من الأول. طبعا فرشنا البشكير عشان ما دايرين مشاكل. عادة في المرحلة دي أنا ببدأ أقفل الأجهزة، لكن زي ما شايفين القزاز حالته صعبة جدا. فأنا بما إنه أنا حنظف الفلتر، فحبدأ أنظف القزاز وأخلي الفلتر شغال. الموية حتعكر، الفلتر حيساعدني إنه الموية تنظف مرة تانية، وكذا حكون ضربت عصفورين بحجر. أصلا ما فارق معاي لأنه الفلتر حيتنظف. نقول بسم الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. ده شنو البلاوي دي؟ وتأكد وانت بتدخل يدك في الحوض انه انت غسلت يدك بموية كويس جدا. ما تستخدم صابون، ما تستخدم كريمات، ما تستخدم اي شيء. احنا ما عايزين نلخبط الكيمياء بتاعت الحوض. في البداية حبدأ أقصقص الأطراف اللي كانت فوق الموية. زي ما شايفين هنا عندنا الروتيلا البلاد ريد، يعني دي نشفت، دي ماتت، فده كله لازم يتقصى عشان الجزء الباقي منه السليم أقدر أستخدمه مرة تانية. بعد ده حننقص الموية عشان نقدر نشتغل بمزاج. يلا حاليا أنا قصيت الجزء الميت من النباتات. الجزء الباقي ده كله مفيد جدا، وعادة ببدأ أقص على حسب أعلى طول أنا عايزه في الحوض. يعني أنا مثلا عايز النباتات دي تكون أعلى حاجة لغاية هنا، فحقص على الأساس ده. طبعا النباتات اللي قصيتها ححافظ عليها، أخدها في حوض فيه موية أو جندل فيه موية عشان أرجع واستخدمها بعدين.
وأهم حاجة في مرحلة تقطيع النباتات ولازم نخلي بالنا منها جدا، إنه أنت تعمل اشتراك في القناة وتعمل لايك. ليه ما عملت لايك؟ هسه اعمل لايك واعمل شير، انشر الحلقة بين أصحابك عشان أنا أتحمس وأعمل فيديوهات كثيرة. يعني بطلب وما بعمل، صح؟ المهم مشوني، بس اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب وتكونوا ما قصرتوا. شكرا. قطع نباتاتك. طبعا في ناس كتار حيستغربوا ليه أنا ماخد زمني في الموضوع ده. عبارة عن ثيرابي، الحاجة دي راحة نفسية، ده علاج نفسي بالنسبة لي، فأنا بستمتع به جدا. وزي ما شايفين الروتالا بلود ريد كلها بقت متساوية وعلى طول واحد. ممكن تشكلها لكن أنا ما حشكلها حاليا، حبدأ أقطع الروتالا جرين. المقص الصغير ده مفيد جدا، بيديني تحكم كامل ان انا اقطع نبتة او حتى ورقة. انا عارف ان انا قلت ما تشتروا مقصات كثيرة، لكن صراحة ده مفيد. وحاليا حديكم واحدة من الاسرار اللي بتساعدني في عملية صيانة الحوض. دائما في عدة النظافة بتاعتي عندي سكمر موجود عشان يساعدني في عملية تنظيف الحوض. وانا بقطع في النباتات اكيد في اوراق كثيرة حتكون على السطح، فبدل ما ابذل مجهود السكمر حيشيل لي كلها. اي حاجة بتساعدني في اللحظة دي انا حستخدمها. وبالنسبة للنباتات زي البوسفلاندرا والجافا فيرن وحتى الانوبيوس اللي هي النباتات اللي ما بنزرعها في التربة، دي في اوراق دايما بيكون في طحالب، وبالذات طحالب اللحية السوداء، لانه هي نباتات نموها بطيء، فبتكون بيت خصب للطحالب انه هي تتكون عليها. تلقى انه في بعض الاوراق بتاعتها بقت ضعيفة او بقت تتآكل، فلازم مباشرة نتخلص من الاوراق دي. واحد، عشان نمنع انتشار الطحالب. اثنين، لانه النبتة بتبذل مجهود كبير في انه هي تحاول احياء الورقة دي، فبتستهلك الحاجة دي من طاقة النبتة كتير، فأحسن إنه النبتة توظف طاقتها في إنتاج أوراق جديدة. والسبب الثالث زي ما شايفين جوا الجافا فيرن الخضراء دي في أوراق بدأت تموت لأنه الضوء ما قاعد يجيها. المشكلة دي حتتحلل في الحوض وحتجيب لي طحالب وحتجيب لي أمونيا ونايترايت ونايتريت، فإحنا ما عايزين الحاجة دي، فلازم نتخلص منها. فما تنسى إن أنت تفتش جوا الجافا فيرن على الأوراق الميتة وتتخلص منها. شوفوا كمية الجافا فيرن طلعتها من الحوض، الكمية دي كبيرة ولسه الحوض مليان. دي فايدة النباتات، إنه هي بتساعدك إنه أنت تقدر تعمل في الهواية. الهواية مكلفة، حاجة زي دي لو قسمتها وبعتها على أصحابك على جروبات الفيسبوك هتستفيد جدا. أكيد دي أنا ما حرميها، أنا حخليها عشان نستخدمها في أحواض تانية. وزي ما استخدمنا السكمر عشان تشيل لي الصفق الصغير، جاء دور المكنة. هوريكم المكنة دي حتريحكم ليات درجة. شايفين الحلاوة دي؟ ولا مقص ولا بطيخ. زي ما شايفين الحوض فاضي، السكمر شغالة بتشيل في الهين جراس كله. أكيد حيفضل حاجات ما حتشيلها بالمكنة، فحنشيلها بالمقص. ويا ناس السعودية، عندكم واحد عامل إعلان للجزازة ده، المفروض يدوه أوسكار. الإعلان خرافي، لكن ما تشتروا مكنة غالية، يعني دي ب10 درهم ولا بكم ما أعرف، فدي كفاية. بس نشرب قهوة مسافة ما ينظف. بالنسبة للروتيلا بلود ريد هي كثيفة كفاية، فأنا ما محتاج. لكن الروتيلا جرين أنا عايز أزيده، فديل القطعناهم قبل شوية هنشيلهم ونزرعهم ما بين النباتات. حتى لو ما وصلت للتربة للنهاية، سبحان الله النبتة لوحدها هتنزل جذور. بس انت كل اللي عليك، لو مثلا حوضك فاضي، أيوة حتزرع. لو حوضك مليان وفي كثافة وعايز تزيد الكثافة، بس حاول دخلها ما بين النباتات لأعمق جزء ممكن. وبعد ده حنبدأ في عملية نظافة الفلتر.
أنا كان عملت فيديو بتاع نظافة الفلتر، ده بشكل عام بيشرح كيف بتتم عملية نظافة الفلتر، فلو ما شفتوا وحاب تعرف كيف ينظف الفلتر هخليه لك هنا. يا جماعة نخلي بالنا وإحنا بنشيل الليلي بايبس القزاز، لأنه سهل جدا ينكسروا، يعني على ما أظن ما في أسوأ من كذا. النوع ده من الطحالب غريب، لو في واحد مر عليه قبل كذا، لأنه ملمسه غريب، ما حاجة أنا مرت عليه قبل كذا. فلو في واحد بيعرف النوع ده من الطحالب شنو، يا ريت يقول لي. فديل كلهم حغسلهم مع بعض. أنا بغسلهم بكلوركس كل اللي بعمله، ولا أقول لكم حاجة أنا حوريكم. طيب زي ما شايفين جبت علبة عشان أنظف فيها الحاجات القزاز والبلاستيك اللي قاعدة جوا الحوض. يعني مثلا دي شايفين منظر عامل كيف كلها طحالب، وكل الحاجات الباقية فيها طحالب. فأنا بعمل شنو؟ طبعا لابس جلوفز لأنه أنا بكره الكلوركس في يدي. المهم عندي حاجات غريبة فما تشتغلوا بي. كل اللي حنعمله حنجيب موية، حنحسب 5 لواحد، ده تقريبا يعني مثلا أنا خطيت 5 كبابي بتاعت موية، هاخد كوباية واحدة بتاعت كلوركس. أنا طبعا بقيت حافظ فبخدها تقديريا، دي كفاية تحرك عشان شنو الموية كلها تتلخبط وتخش مع الكلور. وأول ما صبينا الكلور تدريجيا اللون الأخضر القوي بتاع الطحالب بدأ يختفي، وبعد أقل من 10 دقايق الطحالب اختفت تماما. وبعد ده حفضي الموية، ححاول أشطفهم بموية الحنفية عادي وأنظفهم بالفرش دي. لكن في حاجة إضافية حنعملها المرة دي، اللي هي بما إنه نحن نقعناهم في كلور لازم ننقعهم في مزيل كلور، ما ممكن ندخل الكلور ده في الحوض. ومزيل الكلور اللي بستخدمه اللي هو برايم من شركة سيكام. طبعا الكمية دي كبيرة شديد، دي 10 ملي، لكن أنا بخاف صراحة وبغسل يدي كمان بموية مزيل الكلور، لأنه يدي دي حدخلها في الحوض. فما عايز تكون عندي أي مشاكل ولا يكون في احتمال ولو 1% إنه أنا يديني فيها كلور. بس تتأكد إنه الحاجات كلها غاطسة جوا الموية، وإنه مزيل الكلور حيقوم بالباقي. يلا نخليها منقوعة في الكلور ونكمل نظافة القزاز. وبالنسبة لنظافة القزاز فالموضوع على حسب. أنا مثلا بفضل دي كمان من شركة سيكام. يا جماعة ما سبونسر لسيكام، لو في واحد بيعرف سيكام قول لهم يعملوا لي سبونسر، لكن في حاجات كثيرة ممكن تستخدمها. ده أنا شايفه أرخص حاجة موجودة في السوق وأسهل حاجة الواحد ممكن يلقاها. بتمشي لمحلات مواد البناء، عندهم حاجة بتشيل القزاز. لو ما عندك الاسفنجة بتاعت المطبخ الجزء الناعم منها بيشتغل، أو حتى لو ما في ممكن قطع، أي شيء ممكن ينظف القزاز. النظافة طبعا عندك خيارات كثيرة، منها أنه أنت تستخدم فرشة أسنان أو فرش البلاستيك، دي بتجي أقوى، لكن ده الحل الممتاز. دي فرشة أسنان كهربائية، أرخص واحدة في السوق على ما أظن دي كانت ب 16 درهم ولا 10 درهم ما متذكر، المهم أقل من 20 درهم. وجينا لمرحلة غيار الموية، وعلى ما أظن دي ما حتكون أغرب حاجة أنا استخدمتها الليلة استخدمتها حاجات كثيرة غريبة. دي اسمها بالإنجليزي تركي بيستر، لكن ما أعرف اسمها بالعربي. دي بيستخدموها ناس الشوي تقريبا، بيشفطوا كذا وبيخطوا. المهم هي عبارة عن أنبوب فيه مقياس، بتلقاه في أمازون، في نون، في المواقع دي، ما أعرف تاني بتلقاه وين، لكن حوريكم دي بتعمل العجب. وفايدة التنكي بيستر إنه هي بتحرك لي التربة. زي ما شايفين الطحالب اللي قبل شوية طلعتها من القزاز انحبست في التربة،
فلما اجي بالتركي بيستر واحرك التربة او احرك الارضية بتقوم بتطلع لي كل الفضلات دي وبقدر اسحبها بالسايفن. وحتى لو ما عندك تركي بيستر ممكن تحرك التربة دي بيدك او حتى بالسايفن نفسه. حاول بقدر الامكان انه انت تتخلص من فضلات الاسماك وبواقي الاكل او حتى النباتات الميتة المحبوسة ما بين النباتات وما بين الاحجار وما بين الاخشاب، عشان تحمي حوضك من ان هي تتحلل في النهاية وتتحول لامونيا. احنا ما عايزين اي شيء يزيد لي نسبة الامونيا في الحوض، فدايما حرك الخرطوش او حرك السايفن حوالين الحوض كله عشان تحاول بقدر الامكان انه انت تتخلص منها كلها وانت بتغير في الموية. فضينا الموية، خلصنا، نظفنا التربة، حنضيف مزيل الكلور وبعدين نعبي الموية. وده الاختراع العجيب، اللي ما شافه يمشي يشوف فيديو اسمه اختراع يا كوتش. طبعا زي ما شايفين بقت شفافة بمعنى الكلمة، الحمد لله. تقريبا قعدت في مزيل الكلور 40 دقيقة، كفاية جدا. ونقول بسم الله ونشغل الفلتر. طبعا دي حاجة عادية، الفلتر حيطلع الهواء جواه. وعشان انظف الحوض من برا انا ببخ منظف الزجاج على القطعة وبعدين بمسح بها الحوض، لانه بخاف انه اي مادة كيميائية من منظف الزجاج تدخل في الحوض وتعمل لي بلاوي وتلخبط لي الكيمياء. وتنظيف الحوض من برا بنفس أهمية تنظيف الحوض من جوا، لأنه القزاز لو ما بقى شفاف من جوا ومن برا أنا ما حقدر أستمتع بالحوض وما حقدر أستمتع بشفافيته. وبما إنه إحنا قاعد ننظف مرة واحدة فنظف كل الحاجات زي الإضاءة والدولاب وأي حاجة متعلقة بالحوض عشان شكله يكون جميل. وطبيعي جدا بعد عملية نظافة كبيرة زي دي وبعد تنظيف الفلتر إنه تلاحظ إنه الحوض عكران. دي حاجة عادية، حياخد يوم وحيرجع شفاف زي ما كان زمان. وده شكل الحوض بعد 5 أيام. زي ما شايفين الحوض رجع شفاف وما فيه أي مشاكل. ولو ملاحظين أنا قصيت النباتات زيادة، ودي لسببين صراحة. السبب الأول إنه النباتات كانت طويلة شديد، بالذات الروتالا بلود ريد والروتالا جرين كانوا مغطيين عن النباتات اللي تحتهم. فالروتالا بوزاي لو ملاحظين لونه قلب بني تماما، خسرت كثير من أوراقه وبقت ساقية. وكذلك الروتالا بلود ريد بقت ساقية. فأنا ما عايز الشكل ده وبصراحة ما قدرت أستحمل، فطوالي جيت قصقصتهم ورجعت زرعتهم مرة تانية، لأنه عندي فكرة إنه أنا أعمل أقواس أو أعمل شكل أقواس بالنباتات. إن شاء الله ححاول إنه أنا أعمل فيديوهات في إنستغرام. اللي ما متابعني في إنستغرام يمشي تابعني في إنستغرام، لأنه حنزل تطورات الحوض. وأيضا عشان تشوفوا إنه الموضوع ما خطير، إنه أنت تقص النباتات إلى أدنى درجة ممكنة أو أقصر درجة ممكنة وترجع تزرعها مرة تانية، وحتلاحظ إنه النباتات حتقوم وما حيكون عندها أي مشاكل. وبكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبك الفيديو ما تنسى تعمل لايك، وإذا ما مشترك في القناة أنصحك إن أنت تشترك وتفعل جرس التنبيهات عشان توصلك الفيديوهات الجديدة أول بأول. كان معاكم عامر ونشوفكم في الفيديو الجاي.